يمه شو قاعدة بتسوي هون؟ ليش لهسه ما نمتي؟ قلبي ناقزني يمه، مش عارفة ليش. لشو كل هالخوف يمه؟ توكلي على الله، العرس وصار، وكل واحد من أولادك صارت مرته عنده. نظرات هند ما بتطمن، يخوف قلبي أخوك يتغلب معاها طول عمره. والله يا حبيبتي إذا هو راخي رح تركبه، لازم يربيها من أول يوم. قلت له يمه، قلت له يربيها، قلت له يقطع راس القط من أول ليلة، قلت له يضربها إذا لزم الأمر، بس خايفة يمه، خايفة. طيب يا حبيبتي شو رأيك تقومي وترتاحي وتنامي هسا؟ فوتي أنت نامي، فوتي نامي، الحقي أبوكي. أركض وأنادي وجد الصوت والرجل للضيم تنقادي، الوقت وردني على الموت وأنا بوادي والناس فواد. أركض وأنادي وجد الصوت وادهم انطوني للي مهوى، والروح بالهم مملية، الله يعين القلب ببلوى. يا ويلهم هذه خطية، وادهم انطوني للي مهوى. بس والله والله الموت أهون علي من إني أظلمه. بسم الله الرحمن الرحيم. انت ليش لهسه صاحي؟ وين كنت؟ مخنوق، مخنوق، وطلعت أشم شوية هوا. خير إن شاء الله خير. بعدين أنت مو تعبانة، خلص فوتي نامي. يلا تصبح على خير. إذا بترتاح يا بقتلني. ولك منين جايبه هالحقد؟ منين؟ يا رومان اهدى، اهدى ليصير فيك شيء من شان الله. ولك شو بدي أعمل؟ شو بدي أساوي؟ شو بدي أحكي لجدك؟ شو بدي أحكي للناس اللي الله لا يوافقك؟ الله لا يوافقك، الله يغضب عليكي. وخر عني، انت وش بدك مني؟ ما يكفيك اللي سويته بيه، جزري وانت يزحلك. وتو ما برد كبدي، والله لا قطع جلدك تقطيع. اقول لك ذهبي العشاء وتسبحيني يا قلت الحياه.
تسوي فيك الأسوأ يا الفزات يلي ما تعرف ربك. من فشطة الضوء أنا تعبانة وأنت تريد أكل الحين. ولك عين تهرجيم. يا ربي. أعوذ بالله. وش هالصوت؟ بسم الله. يعني ما تعرف وش هالصوت؟ وانت تعرف اصوات اخوك بخيتي؟ لا حول ولا قوه الا بالله. عاد اهل الحين ما يعرف شلون يتكلم مع حرمته. تدري يشهد الله اني ندمانه اني دليته عليها. كنت افكرها رجال ما يمد يده. وش اللي سويته بالبنية يا الهافي؟ أرجتش يا أمينة، أرجتش تخلصيني منه. راجي أزوق عليك ربك تردني لهلي، ما أقدر أعيش معه، جسمي صح من كثرة ظهرك. أجل تبتدين لهلك، والله لك شعراص من جسد. هاي وقف عندك، فكرها مقطوعة بلي أهل؟ ترى وراها رجال تاكل أسنانها بس أخر. أمينة ما لها لزوم هالكلام، خلي السالفة عندي ومحلولة بعون الله. بعد اذنك يا اخوي رضوى، خلينا نام عند اختك الليله. وانت ابيك بكلمه راس. لا تخافي. وش اللي جايك انت ممسوس؟ انت ممسوس؟ علمني ممسوس، وش بلاك؟ اي بالله ممسوس، ممسوس من عقبه اللي عندك بالبيت عرفتني على هالعله المنقطعه، هالرفله اللي ما تعرف تضبط فنجان قهوه. هذا لانك زعول وما انت متحمل كلمه من احد. رضوه ثالث زوجه تتزوجها وانهجت منك، ما انت بلاقي زوجه عقبها. اهجج روحها من جسدها، قال تهج قال. هو ما بقى الا هي. صدق والله من قال ان الحريم ما وراهم الا الندامه. انا وش الله قردني؟ كنت سعيد وبخير وصحة وعافية وفال الإحجاج، لكن المقرود مقرود. العلة ما هي بالزواج وأنا أخوك، العلة بك أنت. شوف حالي أنا وأمينة عايشين عيشة زينة ولا زين منها. قلب الأمور براسك زين وترفق بزوجتك وخذ العلم اللي يجمد على الشارب. أنا ضيفك الليلة وخلها هي عند أختها، عساها زين الأمور. الله يزينها. آمين. الله يزينها. يا رضوى انت من كل عقلك تفكرين تنهزمي؟ ما عاد تقدر اظل تلقى ضرب. ما عاد تقدر يا امينه، ما عاد تقدر. ومن وده يرخص لك تعاودي؟ والله غير تصير مذبح. يا رضوى انت تعرفين ان ابو راجي وده وحده على اهلي. لا تكوني انت شراره الحرب وتولعيها. تولع الدنيا باللي بيها. ما عاد تقدر. ما عاد تقدر اعيش معه والا اذبح روحي. رضوى يا خيا فكري زين، فكري بروحك، فكري بربعنا. اقول لك فكري بي. انت تعرفين انه هو راجي وما اقدر اعيش بدونه. قولي ان السالفه هيك، تريدين تبني سعادتك على جروحي. اخص عليك يا رضوى، اخص عليك، ما هقيت هالهرج منك. انا اتمنى لك كل خير مرعاد. ما ظل بيها قول يا امينه. اذا كنت تريد تساعديني ساعديني انهزم. والليله بسم الله الرحمن الرحيم.
مالك يا مرحبا؟ رشيد مش بخير يا كنان، مش بخير. تعوذ من الشيطان، كل هاي كوابيس. رشيد هي ببيته مع مرته مبسوطين وفرحانين، بس انتي وحدي الله، وقومي نامي. لا اله الا الله. يلا يلا. ما وصيك حرص عليها كانها خيتك. وهي مثل اختي وزود. بان الله. اقول اياك احد يعلم بك، تراك تجيب نهايتي بهالديره. نعرف راجي. ما عليك وانا اخوك، ما عليك. وانا بعد اكيد ابي اخاف على نفسي. بوصلها مش عارف ديرتكم وارجع لكم. زين. اقول يا خيه وصلي سلامي للربع، وعقد ما تقدري تلفظي بالخير يا خيه. زين. توكلي على الله، توكلي على الله. يلا. أسعد، يما يا أسعد، يما يا أسعد، أي اصحى يا عريس اصحى. سعدنا الصباح يا حبيبتي. صباح الخير يما، خذي فطورك يا حبيبي. صباحي مبارك. يخلي لي إياك يا رب. مالك يما، ليه الفرحة طارت من بين عيونك؟ لا يما ما في شيء، انت بس كون مبسوط، وانا رح اكون مبسوطة اكثر اذا اخوك كان مبسوط. يلا السلام عليكم. الله معك يا حبيبتي. مش فاهم ليش خايف يا اخوي. يا ربي يا ربي، وش السؤال الحين يا عرسان؟ يما يا رشيد، يما يا رشيد اصحوا. صباحية مباركة يا عرسان.